كما أعلنا سابقا بأن هناك جوائز للحضور، ففقط بمجرد سيكون القرعة من قبل رئيس هذا الحفل صاحب الفضيلة الدكتور علاء الدين، فنريد أن يسحب رقما، والذي يخرج له رقم سيأتي ويستلم جائزته. وإن أردتم بالسؤال فلا بأس، وإن أردتم بدون السؤال فالمجال مفتوح، ويرجع ذلك إلى صاحب الفضيلة الدكتور علاء الدين، فله خيار أن يسأل السؤال أو يؤتي بدون السؤال. رقم واحد نحن نريد. صاحب الرقم له حظ أوفر بإذن الله في أول برنامج. صاحب الرقم 25، فليتفضل مشكورا. ما شاء الله بدأ يتحرك الجميع. نعم، من أين صاحب الرقم 25؟ يلا عجلوا، وإلا فقط عندنا 10 ثواني ونختار الرقم الآخر. ما شاء الله، وهو باللغة الأردية ولا باللغة النواتي؟ تفضل عند الشيخ. ما هي جائزة هذه؟ هذه جائزة. نسأل سؤال بسيط. تريد أنت مستعد للسؤال ولا لا؟ ما شاء الله. طيب، كم عدد سور القرآن؟ تفضل أجيب. نعم، مكبر الصوت. أجيب. كم عدد سور القرآن؟ إزالة الروح والخوف يعني. سجون. ها؟ تفضل. كم عدد سور القرآن؟ سجون 70. هو قال بالأردو، أنا مترجم للشيخ. 114. تفضل. خلاص. صاحب الرقم 84. صاحب الرقم 84. نعم يا شباب، موجود؟ يلا انظروا إلى الأرقام الموجودة لديكم. من؟ تفضل. نبدأ بدون سؤال. في سؤال بسيط أسألك، ما هو الشيء الذي يؤخذ منك قبل أن تحصل عليه؟ اللغة العربية. اللغة العربية يؤخذ منك وأنت ما أخذت أصلا يا شيخ. ما هو الشيء الذي يؤخذ منك قبل أن تحصل عليه؟ قبل أن تأخذ؟ لا، الإجابة خاطئة، ولكن سؤال آخر. ما هي أفضل سورة في كتاب الله؟ سورة ياسين. والله هؤلاء المشايخ إذا وافقوا ما عندي مانع، ولكن أنا أرجع إليهم لأنهم فهي أفضل سورة في كتاب الله. أيوة، إجابة صحيحة، سورة الفاتحة. جزاك الله خير. شكرا. الرقم صاحب الرقم 75. مكبر الصوت لا يزيد. لا يسمع. صاحب الرقم 75. ما شاء الله. والله أنت تحتاج سؤال كذا. السؤال من صاحب الفضيلة الدكتور مصطفى. ما هي السورة؟ عروس القرآن. عروس القرآن. نعم. ها تغير السؤال يقول. قلب القرآن سورة ياسين. يلا إجابة موفقة ولو جائزة يستاهل يا شيخ. طيب الرقم الأخير يا شيخ. ولا الرقم الأخير بعد كلمة الشيخ عبد الودود. تفضل الآن نادي الشيخ عبد الودود. عندي موجود، ولكن سأعلن بعد كلمة الشيخ عبد الودود.
ما في حد موجود؟ والله في حد ولا الثاني الشيخ؟ إن كنت خائفا بالسؤال فلا نسألك يا شباب. 45. طيب 33. ثلاثة وثلاثة موجود. 45 موجود. تفضل. تعال لا تؤثر عليك شرب العصر. سؤال أسأل. خصوصي ثاني. خصوصي ثاني. Just coming from the خصوصي أول سؤال will ask you in the English side from the Arabic. Okay. The first verses of the Quran, when did he, Allah subhanahu wa ta'ala reveal it? Yes. Okay, thank you. Bundle of thanks to you. تفضل تفضل وانتم من خلاص من هنا. هذا مجالكم. صاحب الرقم 101. كم صار؟ 101 كم صار؟ نعم يا شباب كم رقمه؟ كم صار يا شيخ أول سؤال؟ 101 كم صار؟ بالعربية كله كم العدد؟ ها؟ تفضل. سؤال أسألك سؤال بسيط. سؤال. ها؟ سألت تفضل. طيب السؤال لا سؤال معي. أين يوجد النهر التي تجري وليس فيه المياه؟ ها؟ هل أحد يعرف؟ وله جائزة مني. في الخريطة. في الخريطة هو قام تفضل. هذا له جائزة يا شيخ؟ تفضل. لا تحرم يا شيخ. ما عليك. تفضل. هذا له جائزة مني. الله خير. هذا له جائزة.